السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل جزء جديد في فيتامين A، واحنا كنا وقفنا في السيشن اللي فاتت على ان الفانكشنز اوف فيتامين A مش بس في الفيجن سايكل، بس الفيجن سايكل اكيد جزء مهم جدا، والديم لايت فيجن جزء مهم قوي. هنتكلم عن الاساس في الفانكشنز اوف فيتامين A بالاضافة للحاجات اللي احنا قلناها في اخر السيشن اللي فاتت. الريسبتورز بتاعت الفيجن اللي موجودة عندنا على الريتنا، ربنا خلق لنا 2 kinds من الريسبتورز. الريسبتور الاولانيه هي الروتس، والروتس دي البيجمنت اللي فيها المسؤوله عن الفيجن هي رودوبسين. اما اللي مسؤوله عن البرايت فيجن اللي هي ان انا اشوف الضوء الساطع او ضوء النهار ده الكونز، والبيجمنت المسؤوله عن انها تشوف الكونز هو الايودوبسين. يبقى انا عندي 2 types of receptors و 2 types of pigments. الريسبتور المسؤول عن الديم لايت او الضوء الخافت او بنسميها الدارك فيجن دي اسمها رودوبسين. اما البيجمنت المسؤول عن النور الساطع او البرايت فيجن دي الايودوبسين. اللي يهمني اللي انا هتكلم عليها هي الرودوبسين، اللي دي اللي بيبقى فيها الشغل بتاع فيتامين A. الرودوبسين تركيبه الكيميائي عباره عن اوبسين بروتين و11 سيس ريتينال اللي احنا اتكلمنا عليه في الكيمستري اوف فيتامين A. التركيب الكيميائي للرودوبسين هو عباره عن اوبسين بروتين ومعاه 11 سيس ريتينال. لما بيسقط الديم لايت على الرودوبسين بيحول الرودوبسين لحاجه اسمها لومي رودوبسين، واللومي رودوبسين ده الى ميتا رودوبسين 1 و 2 و 3. ما يهمنيش قوي الاختلاف في الاوبسين بروتين، بس اللي يهمني ان هو كده حول ال 11 سيس ريتينال اللي موجود في الرودوبسين الى اول ترانس ريتينال. يبقى انا لما بيسقط الديم لايت الفوتونز دي اللي هي الجزيئات بتاعه الضوء، الفوتونز بتاعه الديم لايت لما بتسقط على الرودوبسين اللي موجود في الريتنا بتحول ال 11 سيس ريتينال اللي موجود الى اول ترانس. كده خلاص انا علشان انا شفت الثانيه دي، عشان الثانيه الجايه افضل شايف انا محتاج 11 سيس ريتينال تاني يتحول الى اول ترانس ريتينال. يعني طول ما انا مش افيلبل عندي الاول غير اول ترانس ريتينال انا مش شايف. انا علشان اشوف لازم يبقى في 11 سيس تقع عليه الفوتونز تحوله سوري الى اول ترانس. يبقى تاني لما بيسقط الديم لايت فيجن على الرودوبسين بيحول ال 11 سيس ريتينال اللي موجود في الرودوبسين الى اول ترانس ريتينال. علشان افضل شايف في الديم لايت لازم يبقى عندي افيلابيلتي لل 11 سيس ريتينال. تمام. يبقى انا ما يهمنيش تحويله الرودوبسين لللومي للميتا اختلافهم في الاوبسين، المهم ان انا وانس ان الفوتونز سقطت على الرودوبسين ال 11 سيس بقى اول ترانس. انا عايزه يرجع 11 سيس تاني عشان افضل شايف. انا شفت اللحظه دي وهنقول انا شفت ازاي. يعني ازاي الامبلس جنريتد في الريتنا. الريتنا هي ريسبتورز. ازاي النيرف امبلس ظهرت او جنريتد او بدات في الريتنا عشان تتنقل في الاوبتيك نيرف. تقولي انا شفت ايه؟ فده هيحصل ازاي هنقول دلوقتي، بس خلينا الاول نقول انا رجعت تاني 11 سيس ريتينال ازاي عشان افضل شايف. احنا قلنا ان الاول ترانس وال 11 سيس بيتحولوا لبعض بايزوميريز. تمام، خلاص حولهم بايزوميريز، والله كان على عيني. ايه المشكله؟ الايزوميريز ده مش موجود في الريتنا. طب موجود فين؟ موجود في الليفر. انا هروح له لحد الليفر. تمام. فخدت الاول ترانس ريتينال من الريتنا وديته للليفر. الليفر يقول لك انا عندي الايزوميريز اللي يحولني من اول ترانس الى 11 سيس. تمام، حوله لي، بس مش في الريتينال فوق، في الريتينول فوق اللي احنا قلنا عليه في السيشن اللي فاتت ان الريتينال هو لما يكون اخره CHO او الدهايد جروب، والريتينول هو لما يكون اخره CH2OH او اللي هي الكحوليك جروب. واتفقنا ان انا ممكن احول الالدهايد للالكحوليك عن طريق ان انا هعمل ريدكشن. طب انا اعمل ايه؟ قال لك خلاص هحول الريتينال لريتينول، فهاخد الاول ترانس ريتينال اللي انا خدته من الريتينا ده في الليفر، هعمل له ريدكشن بانزيم اسمه ريتينال ريدكتيز ريفرسبل، هيجيب لي اول ترانس ريتينول. واول ترانس ريتينول هشتغل عليه بالايزوميريز اللي موجود في الليفر واحوله الى 11 سيس ريتينول. بس انا مش عايز 11 سيس ريتينول، انا عايز 11 سيس ريتينال. طب ما احنا قلنا ان الريدكتيز ده ريفرسبل، هشتغل عليه تاني، هشيل منه الاثنين هيدروجين يتحول الى 11 سيس ريتينال، ارجعه بقى
للريتنا، امسكه مع الاوبسين تاني وارجعه رودوبسين عشان الديم لايت يلاقي رودوبسين في 11 سيس ريتينال يقع عليه فاشوف. تاني اللي بيخليني اشوف ان الرودوبسين ده فيه 11 سيس ريتينال لما بتسقط عليه الفوتونز بتاعت الديم لايت بيتحول الى اول ترانس ريتينال. فطول ما انا عندي افيلبل 11 سيس ريتينال انا شايف، طول ما انا كل اللي عندي اول ترانس ريتينال انا مش شايفها. تمام. لما بتسقط الفوتونز بحول الرودوبسين لحاجه اسمها ميتا رودوبسين في الاخر، لومي رودوبسين الاول وبعدين ميتا رودوبسين 1 و 2 و 3 وفي الاخر خالص بقسمه. الاوبسون بروتين ده مش شغلتي، انا عايزه ارجع الاول ترانس ريتينال ده الى 11 سيس ريتينال. مشكلتي ان الايزوميريز اللي بيحولني من اول ترانس الى 11 سيس مش موجود غير في الليفر، فهمشي من الريتنا اروح الليفر، والليفر عنده الايزوميريز بس مش للريتينال فوق، للريتينول فوق، فهعمل ريدكشن للريتينال احوله الى ريتينول بانزيم ريفرسبل اسمه ريتينال ريدكتيز. اعمل له ايزوميريز واحوله من اول ترانس الى 11 سيس ريتينول، وبعدين ارجعه بالريدكتيز ارجعه تاني 11 سيس ريتينال واخده بقى من الليفر ارجع تاني للريتنا امسكه مع الاوبسون عشان يبقى رودوبسين جاهز انه يمسك تاني في الفوتونز. يعني خلي بال حضرتك في الوقت، طول الوقت اللي انا فيه اول ترانس انا مش شايف، يعني من ساعه ما حضرتك عملت لي اول ترانس وخدت ورحت الليفر ورجعت في الفتره دي انا مش شايف حاجه. طب لو انا شايف يبقى ده ايه؟ يبقى كده انا عندي افيلابيلتي كبيره من فيتامين A. فيتامين A بخزنه في جسمي 11 سيس، فوانس ان حضرتك خليته اول ترانس خلاص سيب ده على جنب لحد ما ارجعه لك، خد 11 سيس جاهز اهو مسكه لحد ما يبقى ده يرجع لك من الليفر. يبقى انا لو عندي ستورز من فيتامين A كويسه هتبقى متخزنه عندي في صوره 11 سيس ريتينال، اللي اول ما يبقى ال 11 سيس ريتينال اللي عندي اتحول لاول ترانس ريتينال وراح الرحله بتاعته في الليفر عشان يرجع لي 11 سيس، في الفتره دي فيتامين A ستورز هتعوضني بال 11 سيس ريتينال عشان افضل طول الفتره دي شايف. لو انا عندي فيتامين A ديفيشنسي هبقى انا شايف حبه وبعدين على بال ما يرجع لي يبقى هشوف وبعدين ما اشوفش، وبعدين اشوف وبعدين ما اشوفش. عشان حضرتك تجربها نام على السرير، ضلم الاوضه، اقفل الباب، خلي الضوء اللي داخل في الاوضه خافت جدا يا دوبك الضوء اللي داخل من تحت الباب او من الشباك كده في بالليل، وركز في السقف. لو ركزت في السقف وبصيت لقيت ان في سواد وبعدين السواد بيزيد وبعدين السواد بيقل تاني، يعني درجه السواد اللي انت شايفها بتتغير او السقف بيقرب ويبعد، ده معناه ان انا عندي نقص فيتامين A، لان ده معناه ان انا مش شايف كويس طول الوقت، ان انا بستنى ان الاول ترانس ريتينال ده يروح الليفر ويرجع لي في صوره 11 سيس ريتينال. لكن لو انا عندي فيتامين A ستورز كويسه المفروض ان انا هفضل شايف بنفس الدرجه طول الوقت، ان السواد ده مش هيروح ويجي، السقف مش هيقرب ويبعد. يبقى انا لو لقيت ان حضرتك عندك الاعراض دي ده معناه انديكيشن ان حضرتك عندك ديكريس في فيتامين A ديفيشنسي. تمام. شفت ازاي؟ ايه اللي خلاني اشوف بتحويله الرودوبسين الى ميتا رودوبسين؟ قال لك وجود الميتا رودوبسين بيعمل ستيميوليشن جوه الريتنا بقى لحاجه اسمها ترانسدوسين بروتين. والترانسدوسين بروتين هو سبيسيفيك تايب اوف جي بروتين. انا شارحه الجي بروتين بالتفصيل في فيديو الهرمون، هسيب اللينك بتاعه في الديسكربشن بوكس، هستأذن حضرتك تشوفه لان هو ده اللي هيفهمك احنا هنعمل ايه هنا. تمام؟ المهم ان انا لما الميتا رودوبسين ده هيعمل ستيميوليشن للسبيسيفيك تايب اوف جي بروتين اللي هو ترانسدوسين بروتين، الترانسدوسين بروتين ده هيعمل ستيميوليشن الى حاجه اسمها فوسفودايستريز. الانزيم ده بيكسر السايكليك جي ام بي الى جي ام بي نوت سايكليك. يبقى تاني تحويله الرودوبسين الى ميتا رودوبسين عملت لي ستيميوليشن لسبيسيفيك تايب اوف جي بروتين اسمه ترانسدوسين بروتين. الاكتيفيشن بتاع الترانسدوسين بروتين بيعمل لي اكتيفيشن لانزيم اسمه فوسفودايستريز، ووظيفه الفوسفودايستريز انه يكسر لي السايكليك جي ام بي دي يخليها جي ام بي بس مش سايكليك. طب وانا عايز السايكليك جي ام بي في ايه او النوت سايكليك في ايه؟ قال لك ان وجود الجي ام بي في السايكليك فورم اللي هو السايكليك جي ام بي بيفتح الصوديوم تشانلز، يعني بيعمل لي صوديوم اند كالسيوم انفلكس جوه الخلايا بتاعت الريتنا. لكن لو انا خليت السايكليك جي ام بي ده يفقد السايكليك ستراكشر بتاعه ويبقى جي ام بي نوت سايكليك، يبقى انا كده مش هقدر افتح الصوديوم شانلز. يعني هعمل ايه؟ هقفل الصوديوم شانلز، يعني همنع الصوديوم اند كالسيوم انفلكس. الصوديوم شايل بوزيتيف تشارج والكالسيوم شايل بوزيتيف تشارج،
يعني انا كده عملت نيجاتيف ممبرين بوتنشال، ده الانيشيشن اوف نيرف امبولس. وعايز حضرتك تفرق بين الديبولاريزيشن والريبولاريزيشن اللي هو ترانسميشن اوف نيرف امبولس والجنريشن اوف نيرف امبولس. يعني انا بخلق نيرف امبولس، بخلقها ازاي؟ بان انا اعمل increasing النيجاتيف تشارج. طب انا زودت النيجاتيف تشارج ازاي؟ عن طريق ان انا قفلت الصوديوم والكالسيوم تشانلز، فما دخلتش صوديوم وكالسيوم. طب وانا قفلتهم ازاي؟ عشان اللي بيفتحهم انا كسرته. مين اللي بيفتحهم؟ السايكليك جي ام بي. طب انا كسرته ازاي؟ بانزيم اسمه فوسفودايستريز. طب مين اللي شغل الفوسفودايستريز؟ بروتين اسمه ترانسديوسين. طب مين اللي شغل الترانسديوسين؟ الميتا رودوبسين. تاني، الريسبتورز المسؤوله عن ان انا اشوف في الدم لايت فيجن هي الرودوبسين. الرودوبسين عباره عن اوبسين بروتين اند 11 سيس ريتينال. عشان افضل شايف لازم يبقى عندي افيلابيلتي لل 11 سيس ريتينال عشان احوله الى اول ترانس ريتينال. انا كده شفت. فطول ما انا عندي 11 سيس يتحول لاول ترانس انا شايف. لو كل اللي عندي اول ترانس انا مش هعرف اشوف. تحويله الاول ترانس الى 11 سيس محتاجه ايزوميريز. للاسف الايزوميريز ده مش موجود في الريتنا، موجود في الليفر. فانا هاخد الاول ترانس ريتينال رحله بالبلاد للليفر. لما بيروح الليفر الايزوميريز اللي موجود في الليفر موجود، بس مش للريتينال 4، للريتينول 4 اللي هو الالكحول. فانا هعمل ريدكشن للريتينال الى ريتينول، وبعدين اعمل له ايزوميريز احوله من الاول ترانس الى 11 سيس. وبعدين الريدكتيز ده ريفرسبل هرجعه تاني 11 سيس ريتينال، اخده بقى من الليفر ارجعه الريتنا، اتحده تاني مع الاوبسين بروتين ويديني الرودوبسين. تمام. طول ما انا عندي قلنا 11 سيس ريتينال انا شايف. لو انا عندي الستورز اوف فيتامين اي كويسه انا مش هستنى الرحله دي تخلص بمزاجها، لكن انا اوريدي بيبقى عندي ستورز من 11 سيس ريتينال. اول ما بتلاقي ان ال 11 سيس ريتينال اللي موجود في الرودوبسين قل، بتروح طالعه هي 11 سيس ريتينال ماسكه في الاوبسين عشان يبقى افيلابل انه يشوف الثانيه اللي بعدها. تمام. النقطه الثانيه، انا شفت ازاي ان انا تحويله الرودوبسين الى ميتا رودوبسين عملت ستيميوليشن لبروتين سبيسيفيك تايب اوف جي بروتين اسمه ترانسديوسين بروتين. ترانسديوسين بروتين لما بيحصل له ستيميوليشن بيعمل ستيميوليشن لانزيم اسمه فوسفودايستريز. الفوسفودايستريز وظيفته انه يكسر السايكليك جي ام بي، والسايكليك جي ام بي وظيفته انه كان يفتح الصوديوم كالسيوم تشانلز عشان يعمل صوديوم اند كالسيوم انفلكس. وبالتالي بما ان انا كسرت السايكليك جي ام بي يبقى انا ما عنديش حاجه تفتح الصوديوم تشانلز، يبقى هعمل كلوجر للصوديوم تشانلز، يبقى هقلل الصوديوم اند كالسيوم انفلكس، يعني هزود النيجاتيف ممبرين بوتنشال، وهو ده اللي بيعمل انيشيشن للنيرف امبلس at the receptors بتاعت الريتنا عشان تبدا النيرف امبلس دي تمشي في الاوبتيك نيرف. ففعلا حضرتك محتاج تراجع جي بروتين عشان افهم النقطه بتاعت الترانسديوسين بروتين. كده احنا اتكلمنا عن الفانكشنز اوف فيتامين A. تعالوا نشوف deficiency or toxicity. فيتامين A deficiency اكيد هيعمل لي اول حاجه night blindness. بما ان معظم التيرمز الميديكال بتترجم لاتن، فبالتالي هي اسمها باللاتيني نيكتالوبيا. نيكتالوبيا هي الاسم الثاني لنايت بلايندنس. وطبعا محبذ جدا ان حضرتك تعرف الاسامي اللاتيني عشان ما تستغربوش لو جت في الام سي كيو، او لو عند حضرتك امتحان اورال، او لو لقيتها في ساينتفك تيرم او وات ايفر. تمام. هي نيكتالوبيا هي نايت بلايندنس. النقطه الثانيه زيروفثالميا. زيرو باللاتيني يعني دراي، واوفثالميا هو الاسم الثاني للاي. حتى احنا في طب عندنا علم طب العيون هو الاوفثالمولوجي، لان العين هي الاوفثالمس. فقال لك زيروفثالميا اللي هي دراي اي. ايه اللي خلى الاي تبقى دراي؟ في حالات الفيتامين اي ديفيشنسي، لان احنا اتفقنا ان الفيتامين اي essential for healthy epithelium. انا كده هيبقى عندي الابيثيليوم unhealthy. بما ان الابيثيليوم non healthy هيبقى انا عندي اللاكريمال داكت المسؤول عن انها تنزل اللاكريمال سكريشنز او الدموع بايظه، فمش هيبقى فيه لاكريمال سكريشنز، فالاي هتبقى دراي. ده ممكن يعمل لي ايفن كورنيال ulceration، يعمل لي قرحه في القرنيه، وطبعا بتبقى صعبه جدا ولا قدر الله ممكن تؤدي الى بلايندنس، يعني دي مش حاجه سهله. يبقى اول حاجه النيكتالوبيا اللي هي النايت بلايندنس. النقطه الثانيه زيروفثالميا اللي هي دراي اي نتيجه للدراينس في اللاكريمال سكريشنز. النقطه الثالثه كيراتينايزيشن اوف الابيثيليوم. بنتكلم عن الابيثيليوم ان جنرال في الاي في السكين، هيبقى كيراتينايزيشن للابيثيليوم بتاع السكين يعمل لي unhealthy سكين. النقطه الثانيه كيراتينايزيشن للابيثيليوم بتاع الريسبيراتوري تراكت يزود لي ريسبيراتوري تراكت انفكشن،
للجي اي تي يبقى في الجي اي تي انفكشن، لليوروجينيتال سيستم هيعمل لي يورينري تراكت انفكشن. ممكن ايفن في الميل لو عمل هايبر كيراتينايزيشن في الابيثيليوم بتاع الجينيتال تراكت بتاعت الميل ممكن يؤدي الى انفيرتيليتي، عشان تشوف بس الابيثيليوم مهمه قد ايه. كمان هيعمل لي unhealthy bone and teeth. هتفهم ان فيتامين A مهم للاوستيوبلاست and osteoclast. يبقى deficiency of vitamin A، Nyctalopia اللي هي النايت بلايندنس، Xerophthalmia اللي هي dry eye نتيجه للكيراتينايزيشن of lacrimal duct و lacrimal secretions، unhealthy epithelium سواء كان كيراتينايزيشن في السكين او unhealthy epithelium في الريسبيراتوري تراكت يزود لي respiratory tract infection، في جي اي تي يعمل لي GI infection، في urinary tract يعمل لي urinary infection، وفي genital tract ممكن يعمل genital infection و even may lead to infertility in males. وكمان بيعمل لي unhealthy bone and teeth عشان الاوستيوبلاست والاوستيوكلاست اكتف. توكسيستي او hypervitaminosis A زي ما اتفقنا، التوكسيستي او الهايبرفيتامينوزس صعبه جدا انها تحصل من الاكل، من الدايت، امبوسيبل انها تحصل من الاكل لان جسمي بيبقى عارف يمتص ايه ويسيب ايه. لكن ممكن تحصل التوكسيستي مع السبلمنتيشن. فلو انا باخد سبلمنت ده ممكن يؤدي الى CNS manifestation في الهايبرتوكسيستي، انوركسيا ونوزيا وفوميتنج نتيجه تنشن في البرين وهيدك، يعمل لي ديرماتايتس. هو كل حاجه لو الشيء زاد عن حده بيتقلب ضده، يعني ده هيعمل كيراتوز وده هيعمل ديرماتايتس. هيباتوميجالي نتيجه الاوفر ديبوزيشن في الليفر، وكالسيفيكيشن في السوفت تيشو علشان طبعا انا كده هلعب في الاوستيوبلاست والاوستيوبلاست اكتيفيتي. الكلام ده كمان لازم نعرف ان فيتامين اي كونترا انديكيتد during pregnancy. انا ما بديش فيتامين اي during pregnancy مهما كتبت مالتي فيتامينز during pregnancy، لازم ما يكونش فيها فيتامين اي لان فيتامين اي شور تراتوجينيك. تراتوجينيك يعني ايه؟ بيعمل congenital anomalies للبيبي، بيعمل تشوهات خلقيه للجنين، فممنوع منعا باتا ان اي ست حامل او لاكتيتنج تاخد فيتامين اي لان هو شور تراتوجينيك. تمام. recommended daily allowance في الأطفال بيبقى 1500 international unit، في الأدلت بيبقى 5000 international unit، وفي البريجننت واللاكتيتنج ممكن يوصل لحد 8000 international unit، لكن زي ما اتفقنا من غير supplementation. يبقى تاني نراجع بسرعة فيتامين اي. اتفقنا الكيمستري بتاعته عبارة عن بيتا اي نون رينج بلس 2 ايزوبرين يونت، في آخرهم الدهايد جروب ريتينال، الكحول جروب ريتينول، توكسيك فورم الكاربوكسيليك جروب ريتينويك اسيد، كل واحد فيهم فيه 2 ايزوفورمز 11 سيس and all trans converted by isomerase، والثلاثه انا ممكن احولهم لبعض. السورسز فيتامين اي كومبليتلي انيمال سورس، ممكن اجيبه من البلانت البريكيرسور او البرو فيتامين اي اللي هو الكاروتين، واتفقنا في الفا وبيتا وجاما according to the type of enol rings، بحولها في جسمي عن طريق الكاروتينيز انزيم. فيتامين اي fat soluble, water insoluble, heat stable, stable to light and oxygen. بعد كده قلنا انا باخده غالبا لو انا باخده من انيمال سورس في صوره ريتينال بالميتيت، وبمتصه زيه زي الفات في صوره كايلومايكرونز، وبيطلعها الليفر باوند تو ريتينول بايندينج بروتين. بعد كده اتكلمنا عن الفانكشنز، نورمال جروث، نورمال ابيثيليوم، نورمال ريبرودكشن، نورمال بون اند تيث فورميشن، انتي كارسينوجينيك افكت، كمان مهمه في الفيجوال سايت. بعد كده قلنا الديفيشنسي مانيفستيشنز بتاعتها، النيكتالوبيا والزيروفثالميا والانهيلثي ابيثيليوم سواء كان في اي تراك، وكمان الانهيلثي بون اند تيث. اتكلمنا على التوكسيستي اللي ممكن تحصل من السبلمنتيشن والريكوايرمنتس. كده خلصنا فيتامين اي، واشوفك الفيديو الجاي على خير ان شاء الله.